أقبل العيد وهلا والهنا فينا تجلى يرسم البسمة أهلا فافرحوا يا مؤمنين. أحييكم وأقول لكم كل عام وأنتم بخير بمناسبة قرب حلول شهر شوال وعيد الفطر المبارك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعله شهر خير وبركة وأمن وسلام على بلادنا وعلى سائر بلاد الإسلام والمسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يوفقنا إلى صالح العباد والبلاد. أقبل العيد وهلا والهنا فينا تجلى يرسم البسمة أهلا فافرحوا يا مؤمنين.